طبعا الشاب كتير كويس وكتير منيح، وعم يتمسخر على اللي بارك معه بالتاكسي، عم بيسوق فيه انه كان كويس. اسمعوا الفيديو واعطوني رايكم اللي كان كويس. كنا عايشين والله، كنا عايشين من ايدنا من 2011 الناس طلعت طالبت الحريه، كانت الامور بخير، كان بلدنا احسن من دبي. كنا مبسوطين. والله لو تركونا، لو تركونا كانت بلد هيك. بلد جنة يا زلمة، بلد جنة والله كانت البلد جنة. بس سافر بالليل تروح تجي ما حدا يسأل. لا تناقشني عمي بهذا الموضوع ابدا، كنا مكيفين. كنا مكيفين. اقسم بس رجعنا على سالفة المحافظة، تروح اعتصم، بس بده يرجع. ها والله راجع. اخي بجوز يعني يرجعوه هيك ويعملوا، يمكن يحطوا مناف طلاس. مناف طلاس خيو كل الناس، خي مش كل الناس، كل الناس تحبه. مشان ما يقولوا هذا علوي وهذا سني وهذا. لا لا، مناف طلاس كل البشر تحبه، زلمه ضابط شريف. نحن بدنا واحد مثل مناف طلاس قد حاله. إيه؟ ابوه كان منيح وهو منيح. زلمه قائد تاريخي مناف طلاس. حتى اذا بيجيبوا رامي مخلوف مع مناف طلاس بالله منيح. رامي مخلوف جمعيه البستان هاي كانت تساعد كل الطوائف، بتساعد، ما تسال هذا من وين وهذا من وين. إيه. كان رامي مخلوف اذا اجى بيعمر البلد كله. اذا رجع، ما اذا رجع رامي مخلوف ومصرياته توقف البلد على رجليها. ايه بتنتعش البلد. تنتعش والله، تصير الدولار بجوز يصير 200. هاي بدايه، بدايه. بدايه، ايه بده يقوم ثوره. قال كنا مكيفين على دورهم، لا كان في طائفيه، لا كان في قتل، لا كان في تشبيح، ما كان في سجون، ما كان في شيء. هلا لو ضلت ايران مثلا بالبلد عندنا، ما نحكي الصراحه، كان اسرائيل هلا محت. صح. بالحرب هي. بس هذا هي لعبه روسيه اخي، روسيا خانت دول بشار اسد، اخذته موجوده.